Hello everyone, my name is Patrick, and in today's video I will be speaking exclusively in Lebanese Arabic, my dialect. Why? Because basically I'm going to be comparing some Latin loan words into the Arabic language, and I figured, why would I do that in English, right? Note that everything is going to be subtitled, so you just have to activate the closed captions for English. And without further ado, let's get to it. مرحبا، اسمي باتريك، ومن جمعتين ثلاثة تقريبا نزلت فيديو عن بعلبك باللغة اللاتينية، واليوم بالذات قررت أعمل فيديو عن الكلمات اللي بنستخدمها، عن كتير كلمات بنستعملها أو ما بنستعملها باللغة العربية وعن أصلها اللاتيني. رح نشوف كتير كلمات أصلها لاتيني، يعني مباشرة اجت من اللاتيني أو غير مباشرة اجت من اللاتيني عبر مثلا اليونانية البيزنطية أو السريانية إلى آخره، أو حتى الفينية. ما ننسى أنه اللغة العربية عندها كتير كلمات مستعارة من اللاتينية، من اليونانية، من الفينيقية، من السريانية الأرامية، من الفارسية، ومؤخرا من اللغة التركية أو العثمانية. خلينا نبلش نشوف كم كلمة مع بعض. الكلمة الأولى هي صراط. أنا حاطط كل شيء على اللابتوب قدامي لما أنسى الكلمات. الصراط هي الكلمة الأولى، وهيدي الكلمة إذا بتعرفوا بتنذكر وين؟ بالفاتحة بالقرآن الكريم. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط يعني الطريق المعبد، الطريق المعبد أو الممهد، الطريق المستقيم. الصراط جاية من ستراتا باللاتيني، ستراتا، لكن هيدي كلمة جاية مباشرة من اللاتيني على اللغة العربية. الكلمة الثانية هي قصر، قصر باللغة العربية، وجاية من كاستروم. كاستروم كاستروم معناتها مثل قلعة، فينا نقول كاستروم، أو مثل إذا فينا نقول مثل يعني قصر، لكنها جاية من اللاتينية كاستروم، صارت قصر عبر الزمن. ثالث كلمة هي شرطة. شرطة، وجاية من اللاتيني كوهورس، كوهورس، ولكن من اللاتيني فاتت عبر اللغة اليونانية صارت خورتي، خورتي، ومن خورتي صارت شرطة. لكن فينا نشوف هون قديش في تشابه بين هالكلمتين، خورتي والشرطة. يمكن كوهورس باللاتيني ما كتير واضحة، ولكن من اليونانية فينا نشوف الشبهات. خلينا ننتقل على الكلمة التالية اللي هي العسكر. العسكر هي كلمة لاتينية، وباللاتيني اكسيركيتوس، اكسيركيتوس. هلا يمكن ما بتبين كتير واضحة انه من اللاتينية، ولكن هي كلمة لاتينية. ما ننسى انه عبر الزمن الكلمات المورفولوجية تبع الكلمة بتتغير عبر الزمن. في كتير عوامل بتأثر على تركيبة الكلمة والأحرف إلى ما هنالك. يعني أوقات منشوف كلمة كتير قريبة بتكون، وأوقات منشوف كلمة منقول إنه عن جد هيدا جاية من اللاتيني. مثلا اكسيركيتوس وعسكر شوي بعاد عن بعض، ولكن هي كلمة لاتينية. الكلمة التالية اللي هي جاية مباشرة، هلأ عم نشوف نحن كل الكلمات اللي جايين مباشرة من اللاتيني، أوكي؟ ومنرجع بعدين بالآخر منشوف كلمات اجوا عبر غير لغات بس فاتوا كمان باللاتيني، نرجع منشوفهم بعدين. هلأ عم نشوف اللاتينية بس. الكلمة التالية هي فلوس. فلوس هي كلمة لاتينية، عفوا مش فلوس، خلينا نشوف كلمة غيرها، لأنه فلوس هي كلمة اجت كمان من اليونانية. كوب، كلمة كوب جاية من اللاتيني كوبا، وبطبيعة الحال عطيت للإنجليزي كاب. نحن بنستعمل كوب كباية بالدارج، ولكن هي أصلا كوب كوبا من اللاتيني، من اللغة اللاتينية.
الكلمة التالية هي قيصر. قيصر، وهي من اللاتينية كايسر. كايسر باللاتينية. الكلمة التالية دينار. دينار جاية من ديناريوس باللاتيني. دينار ديناريوس. أما الكلمة التالية فهي إقليل. إقليل. هلا من بعد بحث عملته عن شو هي كلمة إقليل تبين لي إنه هو مسمار. هو شيء مثل آلة حادة أو شيء بيشبه المسمار بينحط بين نعلة الحصان وإجر الحصان. لكن كلمة إقليل جاية من أكوليوس. أكوليوس جاية دغري من اللغة اللاتينية مباشرة. أكوليوس. الكلمة التالية هي إمبراطورية، وجاية من كلمة إمباريوم. إمباريوم مثل إمباريوم رومانوم، إمبراطورية الرومانية. لكن كلمة إمبراطورية جاية من إمباريوم باللاتيني. الكلمة التالية الروم. الروم أو الرومي مثلا. الروم هي جاية من بكل بساطة روما. الرومي هو الشخص الجاي من روما. روما باللغة اللاتينية. الكلمة التالية باللغة اللاتينية جاية مباشرة من اللاتينية هي ديكتاتور باللغة العربية. ديكتاتور. ديكتاتور جاي مباشرة من اللغة اللاتينية ديكتاتور. ما في ولا أي مشكلة فيها الكلمة. الكلمة التالية ساراقسطا. ساراقسطا. ساراقسطا هي مدينة ثراغوثا بإسبانيا، اللي هي عاصمة أراغونا بإسبانيا. وهي تسميت من وراء الإمبراطور الروماني أوغسطس بالقرن، بظن القرن الرابع بعد الميلاد. القرن الرابع أو الخامس ما بعد الميلاد. لكن ساراقسطا هي جاية من باللغة اللاتينية قيصر أوغسطا. قيصر أوغسطا. لكن قيصر هي قيصر. أوغسطا اللي هي جاية من هي كلمة الإمبراطور أوغسطس، اللي هو إذا بدنا إنه نقول أسس المدينة، مدينة ساراقسطا. الكلمة التالية هي شبين. شبين، وهي نوع من الأرز. هي نوع من شجرة الأرز أو البلوط، ما بعرف شو. أرز خلينا نقول. وهي باللاتيني سابينوس. سابينوس جاي من اللاتيني سابينوس. الكلمة التالية هي شكوس. رح حط أنا صورة عن شو هي الشكوس. هي نوع ورد. شكوس باللغة العربية جاية من ساليكاستروم. ساليكاستروم. باللغة الإنجليزية بيسموها روك روز. هي نوع ورد. الكلمة التالية هي قبطان. قبطان، وهي كلمة بحت لاتينية، وباللاتيني كابيتانيوس. كابيتانيوس باللغة اللاتينية. قبطان كابيتانيوس. الكلمة التالية هي قسطاس. قسطاس هي كلمة ما بنستعملها يمكن حاليا باللغة العربية. نستعمل كلمة ميزان، لكن قسطاس هو ميزان منقيس فيه الخضرة أو شو ما كان البضاعة. وهي جاية من كلمة باللاتينية كونستانس، لكن قسطاس كونستانس باللاتينية. الكلمة التالية هي التوج. التوج اللي هو اللباس الرسمي إذا فينا نقول، أو الشعبي تبع الرومان اللي كانوا يلبسوه، اللي هي جاية من توغا باللغة اللاتينية. وأكيد عطيت لباقي اللغات مثل الفرنسية توج، توغا كمان باللغة اللاتينية، باللغة الإيطالية. لكن توج توغا باللاتيني.
أما الكلمة التالية فهي كونسول. كونسول، وهي باللاتينية كونسول. كونسول. الكلمة التالية وقية. وقية أو نحن بنقول لها وقية باللغة المحكية. وقية جاية من أونكيا. أونكيا باللاتينية. وعندنا كمان الكلمة من بعدها اللي هي أونسا. وأونسا كمان جاية دغري من اللاتينية وهي أونكيا باللغة اللاتينية. لكن هن اللاتينيين الرومان هن اللي بلشوا يستعملوا إذا بدكم هالمعيار كيف فينا نقول unit of weight إذا بدنا. بيرجع عنا لكن وقية وأنثى جايين من أونكيا اللي هي نفس الكلمة اللاتينية. بيرجع عنا الكلمة التالية بركان. بركان جاية من وولكانوس. وولكانوس. هلا في عنا اشياء بنسميهم بالانجليزي consonant shift، ما بعرف باللغة العربية شو بنسميهم. consonant shift يعني مثلا عم نشوف كلمة بركان، اوكي، وولكانوس. بنشوف انه بركان فيها حرف الر، وولكانوس فيها حرف اللام. ولكن عبر الزمان ومن وراء هيدا الشيء اللي بنسميه consonant shift تحولت هاللام لري وتغيرت شوي الكلمة وصارت بركان، ولكن هي أصلا وولكانوس. بركان وولكانوس من اللاتيني مباشرة. الكلمة التالية هي جمرك. جمرك، اوكي. جمرك نحن بنفكر انه جمرك هي كلمة جاية من العثمانية جمرك، ولكن هي أصلا الكلمة من العهد الروماني من اللاتيني وهي كوميركيوم. كوميركيوم هن أول الشعوب اللي حطوا الكاستمز أو الجمارك. لكن كوميركيوم صارت بعدين فاتت باللغة العثمانية صارت جمرك، ومن جمرك أخذناها نحن على اللغة العربية صارت جمرك، لكن هي أصلا لاتيني كوميركيوم. كتير منيح. الكلمة التالية هي جنرال. جنرال جاي دغري من اللاتيني جنراليس. جنراليس. خلينا نشوف من بعدها. صابون. كلمة صابون سابونم باللاتيني. سابونم. طاولة. طاولة جاي كمان من اللاتيني تابولا، وكمان بتعني لعبة الطاولة الباك جامن، لكن طاولة هي تابولا. الكلمة التالية هي فراولة. فراولة نحن بنقلها فراز بالعربي اللبناني، هي فراولة باللغة العربية الفصحى، وجاية من فراغولا باللغة اللاتينية، لكن فراولة هي فراغولا. بيرجع عنا فرن. فرن، وفرن كلمة لاتينية بحت، وباللاتينية هي فرنوس. فرن، فرنوس. بيرجع عنا كلمة فلس. فلس. فلس جاية كمان من اللاتيني فوليس. فوليس صارت فلس باللغة العربية. عنا كلمة، هيدا كلمة صعبة، هيدا أنا ولا مرة سمعها. فلسقية. فلسقية كلمة أكيد ما حدا بقى بيستعملها هلأ. للأسف عنا كتير كلمات عربية ما بنسمعها ولا بنعرف عنها. فلسقية اللي هي بكل بساطة نوع مثل النينة، بنسميها بالإنجليزي فلاسك. بيحطوا فيها يا الكحول يا بيحطوا فيها الزيت او بيحطوا مي بكل بساطة، يعني هو مثل وعاء بياخدوه معهم. لكن الفلسقية جاية من فلاسكو باللغة اللاتينية. فلاسكو، وفلاسكو عطيت فلاسك للغة الإنجليزية.
بيرجع عنا بعدين، وهي هيدي كلمة نوعا ما جديدة، كلمة فلاسكو، كلمة نوعا ما لأنه هي من اللاتيني اللي انحكى بالعصور الوسطى، مش اللاتيني القديم على أيام الرومان، اللي هي اللاتينة بالعصور الوسطى، يعني عم نحكي من 500 ل 1500 ما بعد الميلاد. يعني تعتبر كلمة شوي نوعا ما جديدة. الكلمة التالية هي فيديو باللغة العربية. هلا فيديو جاي دغري من فيديو باللاتيني، فيديو معناتها أنا بشوف، أنا بشوف باللاتيني، لكن هي إعراب ل يعني هي أنا بشوف باللغة اللاتينية. فيديو عطيت فيديو باللغة العربية وبباقية اللغات، لكن هي الأصل اللاتينية. بيرجع عنا كلمة قرصان، قرصان أو pirate باللغة الإنجليزية. قرصان جاية من اللاتيني كورساريوس، كورساريوس صارت قرصان. وكمان هيدي الكلمة جاية من العصور الوسطى، لكن اللاتيني اللي انحكى بالعصور الوسطى، اللاتيني بالعصور الوسطى، لأنه القراصنة بينوا تقريبا بالعصور الوسطى نوعا ما. بيرجع عنا كلمة قسطل، قسطل أو بنقول له نحن بالعربي الدارج أسطل. لكن قسطل هي كلمة لاتينية الأصل، وباللاتيني هي كاستيلوم، كاستيلوم. هلا فيها تعني شغلتين، فيها تعني كمان كاستيلوم يعني شاتو أو قصر، ولكن هون بتعني أسطل، أسطل مياه أو water pipeline بالإنجليزي. لكن كلمة أسطل تذكروا إنه بس تقولوا الأسطل تبعي عم بيروح، تذكروا إنه هي كلمة لاتينية كاستيلوم. بيرجع عندي الكلمة التالية قفص، قفص جاية من اللاتيني كابسوس، كابسوس قفص. قفص بيقدر يكون مثل علبة أو قفص أو علبة. الكلمة بيرجع عنا بعدين انديل، انديل أو قنديل، اللي هي باللاتيني كانديلا، كانديلا، كانديلا أو ضوء. كانديلا باللاتيني كمان فيها تعني شمع، فيها تعني شمعة، كانديلا، وعطيت أكيد كاندل باللغة الإنجليزية. لكن هيدي كانت كلمة انديل، قنديل، كانديلا. بيرجع عنا كوب حطيناها قبل، كلمة كوب، كلمة كوب حطيناها، اوكي. بيرجع عنا هيدي اخر كلمة اجت من اللاتيني، او لا قبل اخر كلمة اجت دغري من اللاتيني، وهي مسطار. مسطار اكيد هيدي كلمة خلص يعني ما كلمة تقريبا شبه ميتة باللغة العربية بظن. مسطار هي إذا بدنا النبيد اللي انعمل مؤخرا، هو نبيد اللي عمل له عملية تخمير وبعده جديد، بعده شيء طالع، بيسموه كانوا مسطار. يعني هيدي كلمة اجت من اللاتيني مستاريوم، أكيد لأنه الرومان انعرفوا بصناعة النبيد عبر وجودهم، خلال وجودهم قصدي على الكرة الأرضية. لكن مستاريوم، مستار باللغة العربية، وأكيد أنا عم بكتب كل الكلمات فوق تقدروا تشوفون. بيرجع عندي آخر كلمة اجت دغري من اللاتينية اللي هي منديل، منديل. هلا أكيد مش كل الكلمات عم نحطهم، عم نشوف هيك كم كلمة بس تناخد فكرة، أكيد في غير كلمات. منديل جاية من مانتاليوم باللغة اللاتينية، منديل مانتاليوم، أو باللغة الإنجليزية table cloth أو handkerchief. كتير منيح. هلأ رح نشوف الكلمات اللي ما اجت مباشرة من اللاتينة على العربي،
ولكن اجيت من خلينا نقول مثلا الفينيقية أو اليونانية القديمة أو السريانية، ورجعت عبر اللاتينة، ورجعت اللاتينة عطيت للعربي، يعني مش مباشرة من اللاتينة على العربي. خلينا نشوف كم كلمة. خلينا نبلش بأول كلمة اللي هي كلمة فلوس. فلوس باللغة العربية، وهي جاية من فوليس، جاية من فوليس باللغة اللاتينية. لكن هون بيقولوا انه اجت شي من اليوناني رجعت من السرياني، مش واضح كتير، مش واضح كتير مين اخذها من مين. يمكن اليونانية اخذوها من السريانية رجعوا عطيوها للاتينية، ولكن باخر المطاف وصلت على اللغة العربية. وفوليس باللاتينية هي كانت ترمز ل كيس، اوكي، او كيس بيحطوا فيه العملة النقدية او الحجرية، لكن هو كيس بيمسكوه معهم، بيمسكوه بايدهم، وكانوا يحطوا فيه المصاري اللي هي نقد الحجري او المعدن، لكن هيدا هي الفوليس. بيرجع عنا سجل. سجل، كلمة سجل باللغة العربية اللي هي سيجيليوم. سيجيليوم، واجت من اليونانية القديمة سيغيلون، سيغيليون أو سيغيلون من اللغة اليونانية، وعطتها لللاتينة وصارت سيجيليوم باللغة اللاتينية، ورجعت عطتها للعربي وصارت سجل. بيرجع عنا كلمة ثور. كلمة ثور أو تور، لكن كلمة ثور هلأ هون مش معروف مين أخذها من مين، إذا اللاتينية أخذوها من العرب أو العرب أخذوها من الرومان، يعني إذا العربية للاتينية أو اللاتينية للعربية. بس هي تاوروس، تاوروس باللغة اللاتينية، هون مش معروف مين أخذها من مين. الكلمة التالية هي إبريز. إبريز باللغة اللاتينية أوبريزوم. أوبريزوم، وهي اتخذت قبل من اللغة اليونانية القديمة وكان اسمها أوفريزون. أوفريزون. هلأ أوفريزون بتعني الذهب البيور، الذهب الصافي، الذهب الصافي. بأياماتها كانت كلمة، يعني تشوفوا انه لأي درجة الذهب كان مهم، لا اخترعوا كلمة للذهب الصافي وسموه أوبريزوم بوقتها. بننتقل للكلمة التالية عنا هون إشبيليا. إشبيليا، اوكي، اللي هي معروفة بسيفيا. سيفيا باللغة الإسبانية أو سيفي باللغة الفرنسية. إشبيليا جاي من الفينيقية، من اللغة الفينيقية، اوكي. شيبيلا باللغة الفينيقية، سيبيلا أو شيبيلا. وشيبيلا بتعني أرض مسطحة، مثل أرض كبيرة، لاند فيلد، أرض زراعية كبيرة. ويمكن أطلعوا عليها الاسم، ومش يمكن، على الأرجح أطلعوا عليها هيدا الاسم الفينيقية، بس فاتوا عليها لإشبيليا من وراء الجيوغرافية تبعها. وصار اسمها بعدين، لكن شيبيلا باللغة الفينيقية أخدوها بعدين اللاتينية وصارت هيسباليس. هيسباليس اللي معروفة اليوم بإشبيليا. هيسباليس، إشبيليا. فينا نشوف هون الشبهات قديش شبيهين هالكلمتين. لكن ننتقل، بيرجع عنا بعدين بيرجع عنا كلمة النيل. النيل، نهر النيل، اللي هو جاي من اليونانية القديمة قبل، نيلوس. نيلوس باللغة اليونانية القديمة، رجعت عطتها للاتينة صارت نيلوس. نيلوس، ومن هون فاتت على اللغة العربية النيل، وغير اللغات أكيد. الكلمة التالية اللي عنا إياها اللي هي بابا. بابا بمعنى بابا روما.
لكن بابا هي جاية من اليونانية القديمة. باباس، باباس باليونانية القديمة، عطيت بابا باللاتينية وصارت بابا باللغة العربية. أكيد هيدي الكونسوننت شيفت اللي نرجع بنحكي عنها باللغة العربية، ما عنا حرف البي، مشان هيك صار في عنا هالتغيير لحرف البي، لكن بابا صارت بابا باللغة العربية. الكلمة التالية هي تن. تن، تن، سمكة التن عم نحكي هون. وهيدي جاية من اليونانية القديمة ثينوس أو ثينوس. ثينوس باليونانية القديمة عطيت للاتيني تونوس، تونوس، وبعدين صارت تن باللغة العربية، وأكيد عطيت تونا باللغة الإنجليزية، تون باللغة الفرنسية، إلى آخره. عنا هون بيرجع سجن. سجن، سجن باللغة اللاتينية سيجنوم. سيجنوم. هلا بيقولوا هون انه اللغة اللاتينية عطيت لليونانية البيزنطية، لانه مثل ما بنعرف اليونانية البيزنطية من بعد 476 ميلاديا، من بعد ما فرطت الامبراطورية الرومانية، صار عنا انقسمت وراح جزء من، إذا بدنا، من الإمبراطورية راحت على الشرق، على قسطنطينوبل هي القسطنطينية، وكانوا يحكوا اليونانية، واليونانية المحكي هونيك كان البيزنطي، المعروف باليونان البيزنطي بتركيا وبالمنطقة كلها، يعني مش بس تركيا أكيد. هلا بيقولوا إنه سيجنوم عطيت للبيزنطية اليونانية ورجعت فاتت على العربي، لكن عن طريق البيزنطية اليونانية كان اسمها سيغنوم، سيغنون أو شي هيك. باللغة اللاتينية سيجنوم، وهيدا عطيت كلمة سجن باللغة العربية. بيرجع عنا، بظن بعد في يمكن 10 كلمات. بيرجع عنا كلمة قارب. قارب، القارب اللي هو مثل شخطورة صغيرة أو سفينة صغيرة، وهي جاية من اليونانية القديمة. اليونانية القديمة كارافوس، كارافوس، لكن كارافوس صارت بعدين عطيت للغة اللاتينية كارابوس، ومن هون كارابوس صارت قارب باللغة العربية. بيرجع عنا الكلمة التالية هي كركور. هي كركور، ولا مرة سامع فيها. كركور هي نوع من سفينة كمان، يعني اتخذت من اللغة اليونانية القديمة كيركوروس، رجعت عطيت للاتيني كيركوروس، وصارت قرقور باللغة العربية. هي كلمة يعني بظن كمان لا تستعمل في اللغة العربية حاليا. بيرجع عنا كلمة قميص. كلمة قميص اللي هي كلمة بنستعملها كتير، وهي جاية، هلأ بيقولوا إنه هيدي الكلمة قديمة كتير لدرجة إنه جاية من اللغات البروتو هندو أوروبية، اللي هي البروتو إندو يوروبيان لانجويجز باللغة الإنجليزية. لأنه كم من قميص بتعني إنه الواحد يخبي، أو إنه الواحد يغطي حاله، كم. لكن هيدا إذا بدنا هيدا البريفكس تبع الكلمة. لكن قميص على الأرجح جاية من اللغات البروتو إندو يوروبية، ولكن فاتت عبر الطريق اللاتينية بطبيعة الحال، وصارت كاميسيا. كاميسيا باللغة اللاتينية، وأكيد بعدين صارت قميص باللغة العربية. بيرجع عنا قنطرة. قنطرة، قنطرة من اللغة اليونانية القديمة، وهي كامثاليوس. كامثاليوس باللغة أو كامثيليوس. كامثيليوس، كامثاليوس باللغة اليونانية القديمة، عطيت للاتيني كانثاريوس. كانثاريوس، وصارت قنطرة بعدين. أكيد هيدي كلمة
يعني بالعمار وبالهيكليات المعمارية القديمة هي كلمة قديمة جدا، من وقت اليونانية ومن وقت الرومان، من وقت ما بلشوا يعمروا ومن وقت ما بلشوا يبنوا هياكل ويصير عندهم نوع من إذا بدكم إنه هن صاروا البايونيرز بالعمار، بكل شيء له علاقة بالعمار والهندسات المعمارية. الكلمة التالية هي كوقع. كوقع كوقع جاي من اليونانية القديمة كوكلياس ورجعت عطيت للاتيني كوكليا. كوكليا وكوكليا بتعني مثل بالانجليزي هي مولسك او شيل، مثلا قوقعة الحلزون الحلزون او الاسكارغو، او اللي نحن بنسميها باللغة اللبنانية بالزيقة. غريبة شوي هالتسمية. الكلمة التالية هي قيثارة. قيثارة الآلة الموسيقية قيثارة جاية من اليونانية القديمة كيثارة، وتقريبا إذا بنلاحظ نفس تقريبا اللفظ بين العربية واليونانية القديمة. كيثارة باللغة اليونانية القديمة عطيت للغة اللاتينية كيتارا، وبالعربي قيثارة. يعني بنلاحظ انه في كلمات ابدا ما بتتغير، بتضل تقريبا نفس الشيء عبر الزمن. اوكي، الكلمة التالية خلينا نشوفها هي أطلسة. أطلسة كلمة قديمة كتير، أكيد جاية من اليونانية القديمة أتلانتيكوس باللغة اليونانية القديمة، وعطيت للاتيني أتلانتيكوس. لاحظوا الكوس باليوناني صار كوس باللاتيني، أتلانتيكوس باللاتيني وصار أطلسي باللغة العربية. بيرجع عنا كلمة اسطبل واسطبل يقال انه هي كلمة الاصل هي لاتينية ستابولوم، ورجعت عطيت لليونانية البيزنطية حوالي القرن العاشر او الاثنى عشر. مش معروف يعني بالضبط قديش، بس بيقولوا انه هي كلمة لاتينية مستعارة من كلمة يونانية بيزنطية مستعارة من اللاتيني ودخلت اللغة العربية فيما بعد. الكلمة التالية اللي عنا إياها هي برنيطة، وبرنيطة هي كلمة كتير نستعملها بالدارج. برنيطة هي كلمة لاتينية. هيدا يمكن كان لازم حتى مع هوليك، وهي باللاتيني بيروس، وعطيت للتلياني بيريتا، ورجعوا اخدوها الفرنساوية عملوا بيغي، لكن هي برنيطة جاية من بيروس، أصلا من بيروس باللاتيني. الكلمة اللي عنا إياها بعدين هي بريد أو بوست ميل باللغة الإنجليزية، وهي جاية من اليونانية البيزنطية فيريذوس، ورجعت كمان على اللاتين. هلا مين عطى مين هون؟ البيزنطية عطيوا للاتين بالقرون الوسطى، او اللاتين تبع بالقرون الوسطى عطوا للبيزنطية، مش معروف بالضبط تحديدا، مش معروف، بس اللي بنعرفه انه اخذوا من بعض. وباللاتيني صارت ورادوس صارت بريد. هلا يجدر الذكر انه كلمة ورادوس باللاتيني بتبلش بحرف الV اللي مش موجود باللغة العربية، لكن الV ولكن ما بنلفظه إجمالا. لكن ورادوس صارت بريد. فينا نشوف شوية شبهات هون. الكلمة التالية اللي عنا إياها هي بطريق مثل اسمه، لكن هون هيدي الكلمة جاية من الأرامية
أصل الأرامية، تقريبا عم نحكي 500 ل 1000 سنة قبل الميلاد. وهي باتريك أو ما عندي فكرة حتى كيف بيلوزوها، عم جرب بس ما عندي ولا أي فكرة. رجعت عطتها لليونانية القديمة باتريكيوس. لاحظوا باليونانية إجمالا كل شيء كيوس وكوس بالأو بيخلص. رجعت عطتها لللاتينية باتريكيوس. كتير شبيه لاسمه باللاتيني. اوكي. الكلمة التالية اللي عنا اياها هي بوصلة او بوصلة. جاية من اليوناني القديم اللي هي بوكسيس كان تعني مثل علبة. هلا رح لكم ليش كان اسمها علبة، لكنها جاية من اليوناني القديم بوكسيس او بوكسيس حسب وين بنحط الستريس على الحرف. ورجعت عطت لللاتيني بوكسيس باللغة اللاتينية. لكن ليش كان اسمها علبة؟ لأنه بكل بساطة البوصلة من قبل كانت كناية عن علبة واحد بيفتحها وبتكون البوصلة بقلبها، مشان هيك سموها بوكسيس. وبوكسيس عطيت بوصلة. لكن هون فينا نشوف انه الكلمة مورفولوجيا تغيرت مع بعض الشيء، ولكن أصلا يوناني لاتيني. اوكي. الكلمة اللي من بعدها هي جردل. يمكن هيدي كلمة بعضهم بيستعملوها بالمناطق الجبلية. جردل عفوا. يقال انه هي كلمة اجت من اللاتينية في العصور الوسطى، لكن عم نحكي من 500 ل 1500 بعد الميلاد. وهي باللاتيني جراداليس. اوكي. اللي ما بيعرف شو جردل بالانجليزي باكت او بالفرنسي ان سو. لكن صارت باللغة اليونانية اللاتينية جراداليس، باللغة العربية جردل. لأنه باللغة بطبيعة الحال باللغة العربية ما عنا حرف الج من عدا المصرية اللي هي لهجة، ولكن بالمطلق باللغة العربية حرف الج منه موجود. عنا يا حرف الج يا حرف الغ، ولكن ج منه موجود. مشان هيك جراداليس باللغة اللاتينية صار جردل. عنا هالكونسوننت شيفت اللي صار من حرف الج لحرف الجيم باللغة العربية. هذا شيء كتير مهم نعرفه. اوكي. بيرجع عنا بعدين يلا بعد عنا تقريبا 6 كلمات. خريطة. كلمة خريطة جاية من اليونانية القديمة خارتيس باليونانية القديمة. فاتت أكيد عطيت لللاتيني، صار اسمها خارتا أو كارتا حسب كيف الواحد بيلفظها. في يلفظها خارتا أو كارتا باللغة اللاتينية، وصارت خريطة. أكيد كمان بعطيت لكل اللغات الباقية كارتا. خلينا نشوف الكلمة التالية. هيدي حلوة. اوكي. دراء. بس تاكلوا دراءة تذكروا انه هيدي الكلمة اصلا يوناني قديم ولاتيني اكيد، لانه كتير اخذوا من بعض. لكن دراء هي من اليوناني القديم ذوراكينون عطيت لللاتيني دوراكينوم. لاحظوا باليوناني اجمالا اخر الكلمه دايما بيكون عندنا هالاو، هالصوت الاو، ذوراكينون. باللاتيني بيكون عندنا او اوس اجمالا، لكن باللاتيني دوراكينوم باللاتيني. وعطيت للاسباني بعدين دوراثنو مثلا، اللي هو الدراء، لكن دوراكينوم هو دراء. وفينا نشوف هون الشبهات. عنا الدي، عنا الراء بالكلمة دوراكينوم دراء. كتير منيح. هيدي كلمة حبيتها كتير. الكلمة التالية هي دلفين جاية من اليونانية القديمة، لكن هون عم نحكي عن كلمات اللي اجوا عبر اليوناني.
أصلها يونانية. باليونان القديم هي فيلفيس. فيلفيس عطيت للاتيني دلفينوس. دلفينوس باللغة اليونانية، لكن دلفين دلفينوس، عفوا دلفينوس مش دلفينوس. الكلمة التالية هي سطل. سطل كمان هو باكت، لكن السطل اجا من هون، يقال انه اجا من اليونان البيزنطي سيتلا، رجعتها للاتيني او فايس فيرسا. اوكي، يعني هون شوي في تلخبط شوي، مش معروف مين عطى مين هون. ولكن باللاتيني سيتولا صارت سيتولا، لكن سيتولا عطيت سطل للغة العربية. شو بعد عنا كلمات؟ بعد عنا كلمة واحدة، آخر كلمة اللي هي تركتها للآخر، اللي هي نقانق. نقانق أو المعروف بنسميهم مآني نحن باللغة المحكية، هي النقانق باللغة العربية الفصحى. هي اجت من اللغة اليونانية البيزنطية لوخانيكون أو لوكانيكون أو لوكانيكا باللغة اليونانية القديمة، عطيت للاتيني لوكانيكا. لوكانيكا، لكن لوكانيكا عطيت نقانق باللغة العربية. كتير منيح، لكن هول كانوا الكلمات. أكيد في كتير غيرون، لكن أول جزء كان الكلمات اللي دغري اجوا من اللاتيني واللي مأكدين إنه دغري اجوا من اللاتيني. وتاني جزء كان الكلمات اللي اجوا من اليونانية القديمة أو الفينيقية أو السريانية، وأكيد في غيرهم كتير كلمات. إذا حبيتوا هيدا الفيديو وحابين إنه أعمل فيديوهات تانية من هيدا يعني بهالشكل، هيك فيديوهات، خلوني أعرف. وإذا بتعرفوا شي كلمات تانيين عربية أصلا لاتيني كمان اكتبوا بالكومنتس تحت. إن شاء الله يكون عجبكم هيدا الفيديو، وبتمنى لكم نهار سعيد كتير. باي باي.